السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بنبداو ان شاء الله ياك لو لايف ديالنا اللي هو عنده علاقة بلي زيفيت كوميرس، يعني كاع الناس اللي كتعاني من لي زيفيت كوميرس عندها مشكل في لي زيفيت كوميرس غادي يتحل لها المشكل ان شاء الله اترافاي هاد لو لايف هذا. يعني دابا حاليا غادي نبداو تري بيان، يعني نبداو على بركة الله، ما نبقاوش نتسناو. يلا بسم الله. بالنسبة لي زيفيت كوميرس اللي غنركز عليه يخليك شنو هو؟ اول حاجه غنعطيك واحد لا ديفينيسيون اللي هي باش تفهم بها شنو هي افي د كوميرس وتعرف امتى كنستعملوا لي زيفي د كوميرس. لي زيفي د كوميرس هما سو سون لا لتر دو شانج، يعني لي زيفي د كوميرس غتشوف من بعد كنقدروا نقولوا تا اون لتر دو شانج هي واحد موين دو بايمون اللي كيكون اكريدي، يعني انت عندك شيك وعندك افي د كوميرس. الفرق ما بيناتهم هما تقريبا بجوجهم دي موين دو بايمون. غا لافي د كوميرس كيكون اكريدي كتكون عنده واحد لا دات ديشيونس، يعني ما كتخلص فيه داك لافي حتى توصل لا دات ديشيونس ديالو. باغ كونطخ شيك اون فوا كتاخدو من عند لو كليون كدير للبنكه كتخلص فيه. لافي لا، لافي ولا لا تريت ولا لا لتر دو شونج la lettre de change ou l'effet de commerce, et ce qu'il fait ان l'effet de commerce كيتميز بواحد لا دات ديشيونس وكيتميز بواحد لا فالور نومينال، بحيث هاد ليفي سي ان موين دو بايمون ا كريدي امتى كيكون فالابل ولا يمكن لك انك تونكيسي ودير البنكه تخلص فيه حتى لا دات ديشيونس. داكوغ؟ يعني دابا حاول انك تميز ما بين شيك وما بين ليفي. لافي اون فوا كتعطيه هذاك اللي كتعطيه عليه اللي هو البينيفيسيير كيدير البنكه وكي ياخذ فلوس ديالو، هذا لو شيك. باغ كونطخ لا لتر دو شانج ولا لافي د كوميرس هو سي ان موين دو بايمون اللي هو اكريدي. اون فوا كتعطيه للكليان ديالك بلوتو كيعطيه لك الكليان على قبل واحد الفون درتيها معاه، داكوغ؟ تا كتوصل لا دات ديشيونس عاد عندك الحق انك دير البنكه وتخلص فيه. كاينين دي كا اللي يمكن لك انك ديه قبل من لا دات ديشيونس وتخلصك فيه البنكه. هنا غادي نهضروا على حاله اخرى، يعني انا حاولت انني نغيزيومي لك الدرس بواحد الوتيره ونعطيك دي كا باش تحاول انك تعرف اش غتلقى في الامتحان. حنا ما غاديش نحاولوا اننا غنديروا هاد لو لايف وغنحبسوا على عاد لي زيفي د كوميرس، ولكن بغيت ان الناس طلبوني بزاف عندهم امتحان، داكشي علاش درت هاد لو لايف على شكل دي زيكزارسيس في لي زيفي د كوميرس. ولكن غادي نرجعوا وغادي نحاولوا كل كا غادي نحاول نشرحوا وغادي نشرح الديتاي ديالو باش تفهم اكثر، ولكن بوغ لانستون غادي نحاول انك نعطيك باش تحاول انك تخرج في الامتحان. داكوغ؟ يلا تبع معايا. يعني اول كا اللي خصك تعرف ان اللي غتلقى في لي زوبيراسيون شنو هو في الحاله فاش كتكون عندك لاكسبتاسيون دو ليفي. لو كان الاول كيتسمى لاكسبتاسيون دو ليفي. خصك تعرف ان لو كليون كيصوب لي زيفي د كوميرس فيه جوج يعني ليفي د كوميرس الكليان الا كان صوب افي د كوميرس كنقولوا لهذاك ليفي اللي صوب كيصوب هو البياورد، كنسميوه بياورد. بالنسبه لو فورنيسور كيصوب لا لتر دو شانج، بحيث هاد ليفي امتى كيكون فالابل، يعني امتى ليفي كيولي فالابل واكسبتابل حتى كيقبلوا الكليان. دابا انا فورنيسور وانت كليان، ما يمكنش انت ما تقبلش تخلصني بافي د كوميرس وانا نفرض عليك. يعني في لي زوبيراسيون حتى تشوف ان لو فورنيسور يعني لو كليون اكسبتا ديك لا تريت ولا داك ليفي د كوميرس ولا ديك لا لتر دو شانج
حتى يكون اكسبتاها الكليان، يعني قبل يخلص بها عاد كنديرو ليكريتور كونطابل ولا عاد كندوزو لوبيراسيون. داكوغ داكوغ يلا تبع معايا. لاكسبتاسيون دو ليفي اول كا فاش كتكون لو كليون خلصك باغ ان ايفي لا باغ اون لتر دو شانج، وقبلها يعني انت لا كونديسيون باش تولي اكسبتابل لوبيراسيون ولا ديال البايمون بليفي خاص يكون لو كليون اكسبتا ديك لا تريت. غنعطيك مثال باش تفهم كثر. تبع معايا هنا لو كان الاول هو لاكسبتاسيون دو ليفي. عندك هنا واحد لوبيراسيون غادي نعطيها لك تري سامبل وغنقول لك ديرها في لا فاكتور وديرها في الجورنال. هادشي اللي غتلقى في ليكزام وهادشي اللي غتلقى في لي زيكزارسيس. يلا عندك اول اوبيراسيون شناهي؟ قال لك لو 1 فيفري 2020 لا سوسيتي شنو دارت واحد الفونت دو مارشانديز لواحد لو كليون اكس. لا فاكتور نيميرو 36 montant brut ديال لا مارشانديز 16000 درهم، remise 2%، TVA 20%، transport forfaitaire 1300 درهم اور تاكس. وقال لك هاد سات فاكتور هاد لا فاكتور هادي ديال الفونت اي ريغلي يعني تخلصت باغ لاكسبتاسيون بواحد القبول ديال واحد دو تريت ياك من عند لي كليون. لا بروميير تريت يعني لو بروميير ايفي النمره ديالو 54، دوزيام ايفي نيميرو ديالو 55، وهادشي كامل بايابل. الاولاني ما غنتخلصوا فيه حتى يعني لا دات ديشيونس ديالو حتى الاخر في شهر 3، والثاني ما غنتخلصوا فيه حتى الاخر في شهر 4. لي دو لا فالور نومينال ديالهم بجوج متساويه. داكوغ يعني لا فاكتور غتحاول انك في لوبيراسيون تصاوب ليا لا فاكتور باسكو انا علمتك كيفاش تصاوب لا فاكتور فاش كنا كنديرو فاكتوراسيون في لي لايف اللي من قبل. يعني حاول انك تصاوب راسك بلا ما تشوف لا كوريكسيون. في هاد لو بروميير كا اسكيل فيه خصك تعرف غا لونغيجسترمون كونطابل، اما هادشي كامل درتو معاك. داكوغ يلا حاول انك تصاوب لا فاكتور بوحديتك باش نحاول انني نصحح معاك. يلا رابيدمون الله يخليكم. المهم نعاود حاول انك تصاوب لا فاكتور بوحديتك بلا ما تشوف لا كوريكسيون. داكوغ ونحاولوا اننا نديروا لا كوريكسيون اونصومبل وتعرف في الحاله فاش كتخلص من عند واحد الكليان وكيعطيك مثلا اون تريت يعني واحد لي فيت كوميرس فين كديرو في الجورنال، يعني اش من كونت كيدخل في البلان كونطابل. يلا الله يرضي عليك ندوز. حاول انك تزرب معايا باش كومسا ندوزو هاد لو بروميير كا ونحاولوا اننا نستافدوا منه كاملين. يلا الله يرضي عليك رابيدمون.